سلام حبوبات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. Alors اليوم جيتكم فيديو جديد، راح نوريكم اخر مشترياتي. يعني انا المشتريات تاعي كانوا متنوعين بين مكياج وحوايج et tout، donc باش ما يجيش الفيديو طويل انا قسمته لكم. راح ندير لكم الجزء الاول تاع حوايج والمرة الجاية ندير لكم مكياج. بالنسبة للوقت وقيله شريتهم، bon هي بين اخر سبتمبر والاوائل تاع شهر اكتوبر هكذا، يعني في la fin تاع septembre début octobre، شغل كل خطره واش نشري. donc انا طميتهم على خطره باش ندير لكم فيديو واحد. Alors اول حاجة شريتها البنات كانت هاد la liquette. هاد la liquette la couleur تاعها جاية في ال bleu ciel. شوفوا، alors c'est un bleu ciel كيما راكم تشوفوا هنايا، ماشي gris ولا بالك الضو برك اللي ما تبين لكمش. جاية طويلة حتى ال mollet، يعني تلحق النص ال mollet تاعكم، dépasse يعني genou. فيها غير هاد ال motif هنا في اليدين، وكيما راكم تشوفوا زادوا لها les mêmes couleurs هنا في هاد القفالي ولا كيفاش تسموهم نتوما. المهم عندها اليدين évasées، شوفوا كيفاش جايين عراض، ماشي 3 كاري يعني طويلة. جاية toute simple. هنا برك تحت la poitrine، يعني تحت الصدر، فيها des plis creux، شغل تكماش. هاد التكماش هذا كي تلبسوها تعطيكم un effet شغل كي اللي جاية cintrée هنايا ومن بعد تحبط toute évasée، voilà. حاجة deuxième، شريت هاد les Converse. انا Converse ما نستغناش عليها، d'ailleurs هذاك واش نلبس، je suis beaucoup plus décontractée على classique. Les Converse هادو تاني، bon la liquette خلصتها 250 الف، وهاد les Converse normalement 80 ولا 75، والله ماني شافيه exact، mais هذا هو ال prix تاعهم. واش شريت تانيت؟ جوزو حاجة تانية. Alors شريت خمارات. هاد الخمارات البنات normalement الا تروحوا ل Missoni ولا تصيبوهم على راسهم، و les prix تاعهم بزاف هايلين، 25 الف الخمار، donc ماشي حاجة. شريت هذا شغل un bleu nuit وفيه الغوي، شوفوا كيفاش جايين من الداخل وفيهم des petits pompons، voilà. فيها هادوما كيما قلت لكم. شريت هذا تانيت، شوفوا كيش عامله هاد la couleur aussi. هذا جاي beige بال vert بال marron dégradé، ولتحت فيه هاد les pompons marron وكاين لي بال vert، هامليك تسمى deux couleurs. هذا تاني 25000، donc هاد زوج شريتهم 50. شريت هذا le blanc، هذا il est différent، هذا خلصتو 40000. فيه في جهة واحدة شغل دونتيل، اصبروا تشوفوا نحلوه لكم. هاي لك، شوفوا منا برك تصيبوا فيه الدونتيل، الباقي كامل جاي blanc كامل. شوفوا كي نلحقوا النهاية تاعو ما فيهش منه. donc هذا شريتو 40000 وزوج الاخرين 25 25. شريت تاني حاجة واحدة اخرى، يعني لبستها في السابع، دوك نوريها لكم. voilà شوفوا البنات، هذه شريتها شغل une liquette كيما كنتو تشوفوا marocaine. انا هذه باش هما يتلبسوا شغل des robes يجوا تحت ال genou شوية، انا ما حبيتش نلبسها هكذا، donc زدت لها un panty شغل fuseau، voilà هاولي كيفاش يجي. bon شريتو فيه هذه، الا تحبوا تشوفوا la marque ولا شريتو في la même couleur تاع هاد la broderie هكذا باش يخرج لي. هذا c'est un rose fuchsia، donc هذا normalement طويل يجي حتى لتحت parce que élastiqué، كي تشوفوه هكذا تقولوا pantacourt، شوفوا الطول تاعو، mais هو يتجعد. هاوليك شوفوا كيفاش عامل. انا على كل حال بنات درتو شغل pantacourt، يعني طلعتو حتى ال mollet، voilà. هذه لبستها في السابع. واش لبست؟ واش شريت تانيت؟ شريت un pant à cheville البنات، السروال هذوك اللي يجوا فوق العظمة تاع الرجل حاشاكم. شوفوا هنا فيه هاد la dentelle، هاولي كاش عامل كلاسيك. هذا شريتو 225 الف، voilà. هاد البونطالون شريتو 225 الف، لتحت جاي carré كيما راكم تشوفوا هاوليك. قبل ما نجوز لحاجة واحدة اخرى، هاد la liquette verte شريتها 120 الف، وهذا شريتو 50 الف، voilà. اخر حاجة اللي راني فرحانة بها البنات هي واحد la veste شريتها parce que عندي عرس ال week-end ان شاء الله. هاي ليك la veste karakou. Normalement البنات اللي راهم branchés في الفيسبوك راهم شافوها déjà، كاين بنات حطوها et tout، راهي تتباع. انا شريتها في شراقه، شريتها 450 الف. كاين les tailles وكاين les couleurs، voilà. شريتها من عند Chic d'Orient، هاي ليك même في الفيسبوك كتبوا هكذا، كتبوا Chic d'Orient تخرج لكم la page تاعهم، ويديروا même la livraison في الولايات. يجي معاها هاد الحزام، voilà الحزام تاعها doré بزاف classe كي تلبس، حاجة بزاف top يعني البنات. Portée c'est autre chose، ما تشوفوهاش هكذايا محطوطه، حتى اليدين تاعها مخدومين، شوفوا، وتبان يعني كي تلبسوها تبان فيكم واقفه. Alors انا هذه البنات حنلبسها، bon عندي صبابط في ال doré، دوك نوري لكم، soit نلبسها مع ال doré كامل ولا مع الاخر قطيفه. Voilà البنات، soit نلبس معاها هاد الصباط كيما راكم تشوفوا، حاشاكم bien sûr، لبستو déjà، هذا ماشي جديد، هاوليك حاشاكم، شوفوا مشيت به. Donc soit نلبس هاد les chaussures معاها ولا كاين هدايا، هذا جاي بالقطيفه وفيه les petits points en doré، هاوليك اش عامل، حاشاكم حاشاكم. Donc voilà، كاينه حاجة واحدة اخرى ما وريتها لكمش. شريت شغل العباية ولا حجاب، كل واحد كاش يسميها، دوك نوريها لكم. Voilà البنات، هاي ليك العباية اللي قلت لكم شريتها، normalement كنت لقيتو بهم. شو كيش عاملين هنا فيها، مش عارفه واش يسموهم هادو، شويشات ولا pompons ولا، المهم هاي ليك فيها doublé، فيها وحده هنا وحده هنا. الخمار تاعها تاني فيه هنا، فيها 3 boutons برك تاع pression، ويجي فيها حزام ولتحتها تقعد محلوله. يعني voilà، هنا تاني فيها هكذا تاني خيط كيما نقولوا تاع les pompons. هاي ليك toute simple، هذه شريتها 650 الف، 650، 650 الف. Voilà، normalement هادو ما كانوا مشترياتي. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo البنات. شنو نقول لكم pour l'adresse؟ انا قلت لكم كل حاجة وين شريتها. Normalement كيما الخمارات في Missonnier، هذه شريتها في Chic d'Orient تاع شراقه، هذه شريتها في واحد البازار في برج الكيفان، يعني في فوردلو. السروال هذاك ال pantalon à cheville هدايا، هذا وين شريتو؟ كيف كيف شريتو في Missonnier. Même هذيك la liquette الخضراء مع ال fuseau شريتها في Missonnier. مشترياتي كاع في Missonnier، حتى la liquette الزرقاء في Missonnier. وشريت صبابط كانوا عندي من قبل البنات، يعني ما شريتهمش هاد المره. Donc voilà، تهلاو لي في روحكم بزاف بزاف، ونتلاقاو في الجزء الثاني تاع مشترياتي. سلام.